شهور هذه ما حطيت الفيديو لا والو. اولا بعد كل شيء رمضان مبارك سعيد، الله يدخل عليكم بالصحة والسلامة وطول العمر. الدراري تقولبت الصراحه، انا على النية ديالي انني نشري راس عود، ولكن ملي جيت خممت في المنطق قسما بالله وايه الرحمن الى راس، تخيل معايا هذا الراس هذا كامل، هذا باين حمار، هذا حمار باينة فيه، باينة من السنان ديالو وتبارك الله ثقيل. شوف السنان ديالو كي دايرين، شوف اش كداير ومقرقع، شو عيني كي دايرين مقرقع بحال عينك اصاحبي. المهم الدراري هذا الراس وثلاثة القلوبه كبار فيهم 2 كيلو الواحد والكبده و4 كيلو اللحم، قسما بالله وايه الرحمن نهضر مدام الى 4000 ريال. حيت انا جيت للدار حتى شريتهم، حيت انا ثقت فيه فهمتيني، حيت اللحية ملتزم ما بانش ليا فيه الدغل فهمتيني ثبتني قال الله قال الرسول وكذا وهادي لا يجوز وكذا والمسائل. المهم الدراري ما عليناش، انا الغرض ديالي انه عود، ولكن صدق حمار من العينين. علاش حيد الهضوره ما عرفتش علاش. المهم الدراري اول حاجة غادي نغسلو مزيان باش نحيد منه البكتيريا. راه البارح باش تمت لي العملية البارح مشيت عند العطار، عرفتي ديك جبال لي واحد العشوب ما عرفتش فين ديالك، كنقول لي عطيني هذه من هنا من 3 دراهم من اي حاجة. والله حتى الحمار بالربي الحمار قسما بالله الحمار باين، الحمار هو اللي كيكون عنده هنايا كحلين والفم ديالو كحل والراس ديالو، الراس ديالو صغير، حيت انا ملي حل الحمار ملي كيحل فمو كيبان بحال هكا، شتيها حمار، حمار، هذا حمار، هذا حمار باين حمار، حمار. حيت بالمنطق ديالنا ان العود شحال كيدير؟ 7 مليون 8 مليون، كيفاش غيبيع لي انا راس عود ب 40 درهم؟ ما يمكنش. جمع لي كلشي، الراس في 4 القلوبه 2 كيلو الواحد، في الكبده فيها شي 4 كيلو شي، واللحم، اللحم هبره والله ما عطاني في عدم. وانا فهمتيني فرحت حتى جيت للدار بالليل نعس وكندور السيتان كنقول وهيلي عاود 7 المليون انا عطاني هاد، ما يمكنش، هو ما كيعرفنيش، كوا كان كيعرفني. ما عليناش، ما بقاش ننوي راسي اللي عطا الله عطاه. اول حاجة الدراري غندير بحال هكا، اجي اخويا اجي بسم الله. اول بعد كل شيء غنسلقو، غنسلق شر الدراري، طق طق طق. باينة حمار، باينة حمار، باينة حمار. هكا من حيد ليه الهضوره ديالو باينة في حمار. غادي نسلق شرو مزيان. العام اللي فات جمل، دابا راه حمار. انا نيتي عود، ولكن هو عطاني حمار. نوبو عليه، الله يجعل التقليد ديالو عليه. الا كان حمار انا والله ما نسامح لك الحمار. صافي صافي، قنيطره من قنيطره، خديتو من قنيطره. هذا واحد بزاف قنيطره، داكشي مخبي اخي الدراري فهمتوني. ما كاينش داكشي زعما كيشوفو بنادم ولا عندك ريبول داخل، دخلني داخل، دخلت والله حتى دخلت. شحال ديال الريوسه. المهم الدراري غادي نشعل العافية، غادي نقاد البلان ديالي حيت كاين الريح شوية. ها البوطه هكذا، غادي نقاد البلان ديالي عاد ندير الفيديو جديد. ها هو الدراري، اول حاجة غادي نسلقو، غنسلق شرو هو الاول فهمتيني، حيت الحمار ما كيطيبش دغيا. غنسلق شرو مزيان باش يدخل مع الطياب مزيان. عاد غادي غندير العشوب الغريبة. اول حاجة الدراري غنشعل العافية. فين هي البريكه؟ ديما كتوضر لي بريكه. هبط مطلوقه يا ربي السلامة يا ربي. What the hell? What is this? Oh my shit. Yes. البرد ما يخلينيش الدراري. باش نعرف انا البوطه دابا مشعوله، باش كيف غندير لها؟ صافي دابا شي على الدراري. اول حاجة نخوي الماء شوية مزيان. مزيان، تسلق ليا مع راسك مزيان. طالع فيك البنه قبل ما تبان، قبل ما طيب. حمار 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 دري، شوف حمار حمار، والله الا حمار حمار باينة، ولكن الله يجعل تقيدوا عليه. حمار هذا حمار. شوف نتوما صحاب فيسبوك هذا راه حمار، صحاب اليوتيوب راه هذا راه حمار باينة. اول حاجة الدراري غنجي غندير ديك البلان، ندير هكا، نقرب العافية حدا. نقرب العافية حدا الحيط باش معايا يسخن الحيط قريب. ندير هكا باش نعرف دابا شي على مفنج. ما بقاتش شعله والله ما بقاتش شعله. دابا شعله. شي خصني نحدي معاه والله العظيم. هاد البوطه هادي غتقنبني ما كتشعلش. عطا ليا واحد السيد الله يعمرها دار، فهمتيني، فتاح مسكين الله يعمرها دار، داكشي ديال القنايات وكذا، فهمتيني، الوالي ماشي. كيعطيها صاحب القنايز الكريم. الدراري غادي نوريكم الراس فين وصل. سلقته هو الاول، فهمتيني، عاد ندير لي مقادير. دابا غندير المقادير. حيد الدخان. هو. دابا غندير ليه المقادير الدراري. نحط هذه الدراري. الراس طلق واحد الريحة مجهده ضرتني والله، دوختني. نشوف هاد الميكروفون واش خدام باش ما يبيضنيش. جينا دير المقادير. دابا عندنا الدراري السلمية ها هي، وعندنا قشور الكركاع ها هو. واش كيبان لكم؟ هذا الورد، هذا شنو هو؟ كامون الصوفي، الكمار ها هو الكمار. شنو هو هذا؟ الريحان، هذا هو الريحان ها هو. شنو هو هذا؟ هذا طربس ها هو. شو الدراري كيفاش داير هادشي؟ هذا والله ما عرفت شنو هو، شنو هو والله ما عرفتو. ها هو الراس كي ولا شتي. سلقت عرفتي علاش؟ باش ما يبيضقنيش، فهمتيني، غندير ليه العطريه وكذا المسائل غير يبيضقني. وغادي نجيو شوفونا الدراري. عندي فهم هكا، غادي نخوي هذا هو الاول. غادي نلوح هذه كاملة صاينه بحال هكا، نخشيها هنايا باش تعطي البنه. هذا والله ما عرفت شنو هو، قسما بالله ما عرفت شنو هو. نديرو ليه هكا طرمس، نلوحو بحال هكا شفتوه. باقي نديرو المقادير، باقي عندي البيض، عندي البيض. قشور الكركاع تا هو هنا، نديرو هكا. هذا شنو هو هذا؟ هذا الورد كيدار مع اتاي، كامون الصوفي، عندنا الكامون الصوفي. شنو اخر؟ هذا الكبار ها هو، ما عرفتوش كيفاش كيصلح والله ما عرفتش كيصلح. هذا الطرمس ها هو الطرمس، اش كيصلح والله ما عرفت، قسما بالله ما عرفت. وهذا ما عرفتش شنو هو والله ما عرفت هو شنو هو. نخوي كامل وي واو ما شاء الله، عطى واحد الريحة في شكل والله حتى عطيت شي ريحه في شكل بالله. شو شو شي نجي ندير هكا. نخلط خلط خلط خلط. يا سلام يا سلام يا سلام الحمار، يا سلام. والله ما بغيت نشهيكم الدراري قسما بالله، قسما بالله الدراري ما كنبغيش نشهيكم. علاش؟ طلع واحد الريحة في شكل بحال ديال الغلاله، بحال برو ديال الغلاله، قسما بالله العلي العظيم الا راه كندي معكم بالذنوب. علاش كنتشهاو وما عنديش لكم الجهد؟ جهدي جهد الله، فهمتيني، ما عندي ما ندير لكم. ولكن ان شاء الله غادي نديرها لكم، ما يبقاش فيكم حول الله. حتى غادي نعرض عليكم ان شاء الله كاملين في البحر، وغنديروا فطور ان شاء الله في البحر، نجمعوا كاملين. الدراري ديال شماره كلشي، والناس اللي بغات déplacer مرحبا بها، ونديرو شي حاجة ما كايناش، فهمتيني؟ نشري حمار complet، حمار complet نخليه براسو بكلشي، فهمتيني؟ ونقصيو كاملين، فهمتيني؟ نعمرو الفريس، لا نعمرو بالمزاح، مزاح يلا خرج شي. ها عرفتي شنو خصني دابا الدراري؟ ياك؟ شو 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 الماء، شو الماء، غندوق الماء، غندوق الماء. ناري صايم، what the fuck. والله ما صاحبي والو. ناري خصني نعاود هاد النهار، اقسم بالله العلي العظيم الدراري ماشي ما صرتش الحمد لله، غير دقت، ولكن غادي نعاود النهار. الدراري عندنا البيض هنا، عندنا البيض، عندي ماكلة المشاش باقا مسدودة، ها هي مطرقة، غنديرها حتى هي، ها هي والله الا ماكلة المشاش بالله. قال لك طعم اكل القطط بالبالغة لحم البقر، تركيبة لحوم منتجات الحيوانية 4% لحم البقر، حبوب منتجات ثانوية من أصل نباتي، مواد خطيرة. وهذا المايونيز هذا هو الاخر، غادي نديرو مع اللحم وناكل. هذا هو المايونيز ديال المشاش. وهذا فلان معروفة، دانيال، ايديال فلو اللي كبر مع المغاربة كاملين. وهذا باش كتصاوب الله اعلم غبرة. وهذا شنو هو والله ما عرفتش. هذه القرعة، هذه القرعة. وعندنا الاكاجو الدراري والزريعه والذرة حتى هي غادي نحطها. اول حاجة غادي نبدا بها هو تهرس البيض. نجيو هكا نديرو هكا. Oh yeah. Yeah. What is this? What are you doing? صافي عندي طرطق طرطق طرطق. كنجيو هكا كنديرو هكا طن طن. صافي مزيان. شوف الدراري، حنا العالم ديالنا راه ما كيخربقش، ما كاينش حاجة سميتها التخربيق. نتوما كانكم انسان هادشي راه ما تقدروش عليه. حنا العالم ديالنا هذه هي الماكلة ديالنا. راه جبتكم من القمر، انا راه كنت مغيب عليكم ديك 5 شهور هادي ما حطيت لا فيديو لا والو، حيت كنت في القمر. كان عندي واحد البلان في القمر حيدتو عليا، فهمتيني؟ وجيت حيت بحال واحد المشاريع تما، الله يسهل، الحمد لله سهل عليا الله راه غادي نفتح القهاوي تما، ولكن ما غاديش يتقهوى الناس، فهمتيني؟ البشر ما غاديش يتقهوى تما. صافي ماكلة المشاش، ماكلة المشاش. هيا ويلي ويلي ويلي، والله تناضي بالله كما كنت صايم والله تناكلو هكا. هكا خصو يطرطق هكا بحال كنورات الزمر هذا. طن طن. والله الا غندير لكم هكا بالله ان شاء الله، غادي نجمعكم كاملين الدراري وغندير لكم هكا ان شاء الله في البحر، البحر ديال كازينو معروف، الناس ديال تمارا كنعرف بحال كازينو. صافي نحركو العالم ديالنا، نحركو. يس ايديا كنور كيفاش كيتفتح هذا؟ كيبان ليا نخليه هو الاخر، علاش؟ غيعطيني اللون الشكلاط، فهمتوني؟ غيخسر ليا المذاق هذا. واه كما كنت صايم والله تناكلو بالله. هذا كيبقى هو الاخر الدري واقيلا، ولا غادي نلوحو هو الاول. صافي نديرو نطيبوه نيشان. لا سكا الوسخ، لا الوسخ، لا نقع عليه. دير كا. ها هي ما كتمشاش، شوف. ها هي، هربات. ها هي شا ما كتمشاش. نقلبو شرو البيض كلشي مشى. ناري ناري ناري. واش والله الا راضي بالله نضق، ما بقى لي والو يطيب، ما بقى لي والو يطيب، ما بقى لك والو يطيب عمو. اوه صافي مزيان. نديرو هكا، نحاول نحطو هادشي هنا. كنجيو الدراري دابا عندنا اخر حاجة. اللوز وال acajou. شنو هو هذاك؟ راه هو اللي لداخل، والله ما عرفتش مزيان، والله ما كنخربق، قسما بالله. الا جيتي دقتي معايا ما غيهزوكش، ما غيلقاوكش. شوف شوف باش مكون الزبيب، حتى الزبيبه هكاك. الناس ديال la salle، ويلي ويلي ويلي، صافي صدر نفختي. الناس ديال la salle، صافي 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 صافي، تبارك الله. والله ما كنخربقوا حنا، بالله حنا جنون، والله ما كنخربقوا بالربي. الا كنعرفوا شنو ناكلوا. ما تاكلوا طاكوس، داكشي التخربيق ديالكم، طاكوس بانيني mix التخربيق، كتاكلوا التخربيق. والله كتبقاو فينا بعدا، كنطلعوا عليكم من القمر، كنشوفوكم في الدنيا كتاكلوا طاكوس، والله الا كتبقاو فينا قسما بالله. كاين شي وحدين كيتشفاو عندنا، فهمتيني، كنتشفاو فيكم الصراحه، ولكن راه كتبقاو فينا. فرطتوا في الاكل الصحي ديالكم، والله داكشي ديال الشعير وكذا ولك. صافي اخر تخليط وغادي نمشي بحالي حتى يأذن المغرب، وغادي تاكلوا معايا الماكلة، ماكله الجن. هذه ماكله الجن، هذه هي ماكله الجن. الا كلا هادشي انسان عادي، اش غادي نقول لك؟ عندك واحد 7 شهور ديال العذاب، تعيش العذاب يا وليدي. التحليله ديالك ما غاديش تخرج، الله يستر. التحليله ديالك ما غاديش تخرج، الله يستر. مرضك ما غيعرفوش بعدا شنو هو الاطباء الا كليتي معايا هادشي. ولكن انا ما عندي عادي هادشي، لكن بقى فيا الحال. هذا راس حمار، باينة راس حمار هذا، صافي. انا قلت ليه عاود، ولكن هو عطى لي حمار. اش غادي ندير؟ انا ما عنديش مشكل، ولكن ما يغشنيش، حشومه، ما تغشنيش اصاحبي. ولكن ما عرفتش باقي باش ما نديش الذنوب ديالو، ما عرفتش واش حمار ولا راس، ما عرفتش. نديرو هكا باش نعطي لهم هادشي الصهد مزيان هكا، صافي. بوطه شاعله مزيان. يلا الدراري تنقطع هادشي ونعاود لكم فيديو ثاني. شوفوا الدراري تبارك الله، لا اله الا الله، الله واش يقول، ما شاء الله ما شاء الله، الله يجي طاب بالله، طاب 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 طاب. ما بغيتش فيكم بالرب الدراري، والله ما بغيتش فيكم. نقلبو نشوف كيفاش طاب من الجهة الاخرى. شي ضرب لي اللحم باش تعرف اللحم طري ما شاء الله. شوف شوف، والله ما الموصل، موصل الله ما ماضي. شوفوا شوفوا، لحظة معي لحظة معي، شوف الموصل والله ما ماضي. شوف موس قديم باش تعرف راه طاب. شوف شوف، لا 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 لا، شوف واو ما شاء الله. خلي الدري يطيب. سديت الزيتون سخونة. أشهد أن لا إله إلا الله محمد، أشهد أن الله أكبر الله. ها هو الدراري أذن. شنو ما تقاشر؟ الزب تقاشر. ايوا لا لا ناري، صافي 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 صافي، ما غاديش نبقى نعبر بزاف حيت فيا الجوع، قهرني الجوع. كي عندي شي نزكا صاحبي، كي عندي اللوز لاصق فيه، اللوز بسم الله، اللوز لاصقه فيه. واو مغرفه غتهرس وهو بغى يتهج، والله تعاود. واو واو ويلي ويلي ويلي، ما شاء الله تبارك الرحمن. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. الطبسيل في عمره 24 سنة، وحق الله اقسم بالله العلي العظيم لا الطبسيل في عمره 24 عام. الطبسيل هذا مسكين هو باقي محتفظ به. ناخذ دوك اللعيبات ديال تقيوتات. خسرج مع الروج. دري الحارة الحارة تموت على الحارة. انا كنضحك من قلبي قسما بالله، انا كنضحك من قلبي. واو واو، ما شاء الله تبارك الرحمن. اللهم إن هذا منك وإليك. شوف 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 الحمص، ها هو دابا كتهز ليا اللوز والكركاع، طحت لي على ال plan ديالو، كاين هنا ولد الحرام مخبي هنا. شحال غنهز عاوتاني نشوف. طحت لي على التقبه ديالو. صافي بارك على التاني باش ما نكونش جيعان، خلي كاملة شي تبقى فيها تكفاش. نعم الموزيات فين الموزيات ديالو؟ تبارك الله ما شاء الله. ويلي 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 ما شاء الله تبارك الرحمن. ويلي ويلي السلام عليكم. شوف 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 بسم الله. والله ما غادي نهضر بالله، والله حيت عرفتي علاش؟ حيت غادي نهينو، الا هضرت غادي نهينو. حمار عود الله اعلم، انا النية ديالي انه عود. الا كان حمار الله يغفر الحق، الا كان عود الله يرحم لي الوالدين. هنا كاين المخ، المخ تنسى اللي غنحيدو وغنديرو مع البيض. غنتسحر براس ديال، غنتسحر بالمخ ديال الحمار. ويلي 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 ما شاء الله. ما شاء الله. يسهل علي الله. والله غنفتح شي محل ديال اللحم ديال العاود والحمار، ريوسه ديال الحمير، ريوسه ديال العودانات. بسم الله. ما بغيتش نشهيكم، والله ما كنبغي نشهيكم قسما بالله وحق الله. انا كنبغي نبين لكم شنو كناكل وكذا، وكاين شي حاجة اللي كناكلها ما كنبغيش نبين لكم الصراحة. شكون شكون شكون. والله العلي العظيم قسما بإلهي وإلهكم وإلهنا واحد الواحد القهار، إلى أحسن لحم ذقته في حياتي، وبدون افتخار وبدون طنيز. والله ما كنطنز، وراني كنهضر من قلبي. إلى لحمو ما شاء الله تبارك الله، من ألذ اللحوم ذقتهم في حياتي لحد الآن. دابا في حياتي دابا في هذا النهار هذا اللي هو رمضان، وكنحلف بالله العلي العظيم إلى أحسن لحم ذقته في حياتي هو هذا. كنقول لكم الدراري نتوما راه ما عايشينش، ما عايشينش في الحياة. خرجوا يعيشوا، خرجوا استافدوا. ما عرفتش كيفاش غادي نفسر لكم الحياة، ان الحياة انا ما كنشوفوش كما كتشوفوها نتوما. انا كنشوفو بواحد واحد النظرة اللي خدت نقول لكم في اليوتيوب وحيدوا لي القناة. هذا هو المشكل، ان النظرية ديالي على الحياة كما الناس القدماء قبل الفراعنة وقبل كذا كانوا كيشوفوا هاد النظرات. انا ما كنطنش، والله ما كنطنش، والله الا النظرة ديالي في الحياة هي ماشي النظرة ديالكم. والله نتوما كتشوفوها بشكال وانا كنشوفها بشكال. غير وقفت بحاجة وحده، ان الملحة ما درتهاش. انت ميلفاي، والله الا ميلفاي بالله. الا تلقى بحال هذا الفطور هذا والله واخا ما عرفت فين تمشي. حاجة وحده، الا مشيتي للصين، الصين كاين موجود، ولكن ما تلقاش المذاق ديال رمضان. كلشي فاطر. انك تعيش هاد اللحظة هادي وانت في المغرب، ما صعيب. انا راه ما كناكلش وكنشهيكم، انا راه كناكل صحاب فيسبوك، انا راه كناكل كنضحك معاكم. صحاب اليوتيوب انا راه كناكل كنضحك معاكم، ماشي كناكل باش نشهيكم ولا شي حاجة، والله ما كنبغي نشهيكم. تقريبا طيح الظلام. نكمل الطريف هادو غادي ندخل عليه كامل باش الفيديو ما يطوالش، باش غدا ان شاء الله غندير لكم القلب مشوي باش قلب غنسلقو بالدولو. لا غدا غنتشمكر فهمتيني، غنصاب قلب باش هو قلب، باش بغيتو نصاوب القلب قول لي في كومونتير باش نصاوب القلب. ماستر شيف والله الا master chef. نكمل هادشي وفيه الجوع. هي ما نوصف لكم لحمه كيف كيتحط في اللسان وكيدوز للدراس وكيشد دقيقة في الدراس باش المعدة ما تعياش، وكيهبط للمعدة والمعده كتدوي مع عقلي وكتقول لعقلي ما هذا يا هذا على قرات الاكبر، كتهضر مع عقلي وعقلي كيقول لي على قرات الاكبر صافي. باش نوض نتوضا والله نصلي. والله الا غادي ندخل فيه بلا ما بغيتش نطول الفيديو الدراري، غادي ندخل فيه غدا ان شاء الله، غادي نعاود لكم شي فيديو جديد. رمضان مبارك سعيد، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. غادي نرجع لك.